الله عليك يا فاطمة، صلى الله عليك يا فاطمة، صلى الله عليك يا فاطمة، صلى الله عليك يا فاطمة. اللهم العن من ظلم الزهراء لعنا لم تلعن به قبلهم ولا بعدهم يا شديد القوى. اللهم عجل لوليك الإمام المهدي الفرج، وانصره نصرا عزيزا، وأيده بروح القدس، وأتم نعمتك عليه. اللهم كذلك العن من سلب الخلافة من علي بن أبي طالب ولم يرعى ذمة رسول الله ووصيته، وقد خالف الوصية ونقض البيعة، لعنة يستغيث منها أهل النار. رسالة أرجو منك أن تتكرم وتعطي لي علاج للسعال المزمن. تأخذ الزنجبيل وحبة السودة والبابونج واليانسون والكمون يخلطان معا، والجوز، ويغلن يضاف عليهن ملعقة مع العسل وقليل من بودرة الحليب، وتشربها على الريق وشوف فعاليته شنو.